يونت رقم 25 في كتاب English Vocabulary in Use. هنتكلم النهاردة عن الدول والجنسيات. دولة يعني country، جمعها countries، countries. جنسية معناها nationality، جمعها nationalities، nationalities. countries and nationalities معناها الدول والجنسيات. أول حاجة عندي North America، North America، أمريكا الشمالية. دي قارة أمريكا الشمالية، North America. إيه الدول اللي فيها؟ أول حاجة كندا، كندا طبعا معناها كندا، USA، USA أو the US، the US اللي هي أمريكا. USA اختصار لكلمة United States of America، United States of America. United اللي هو U، S اللي هي States، A اللي هي أمريكا، اللي هي الولايات المتحدة الأمريكية. تاني قارة اللي هي أمريكا الجنوبية، South America، South America. الدول اللي فيها أرجنتينا، أرجنتينا، برازيل، برازيل طبعا معناها البرازيل، تشيلي، تشيلي، كولومبيا، كولومبيا، بيرو، بيرو. بعد كده قارة أوروبا، يوروب، يوروب. الدول اللي فيها جيرماني، جيرماني معناها ألمانيا، إيطالي، إيطالي، بولند، بولند، سبين، سبين، the UK، the UK اللي هي الأمم المتحدة، United Kingdom، United Kingdom. رابع قارة عندي أستراليجا، أستراليجا يعني قارة أستراليا. بتنقسم عندي الدول بتاعتها أستراليا ونيوزيلاند، نيوزيلاند. القارة اللي بعدها آسيا، آسيا اللي هي قارة آسيا. الدول اللي فيها تشاينا، تشاينا الصين، إنديا، إنديا الهند، جابان، جابان اليابان، باكستان، باكستان، تايلاند، تايلاند. قارة أفريقيا، أفريكا، أفريكا. الدول اللي فيها طبعا إيجيبت، إيجيبت مصر، موراكو، موراكو المغرب، ساوث أفريكا، ساوث أفريكا أفريقيا الجنوبية، تونيزيا، تونيزيا تونس. آخر قارة عندي أنتاركتيكا، أنتاركتيكا اللي هي القارة القطبية الجنوبية. بعد كده الجنسيات، معظم الجنسيات بتنتهي بالحرفين دول AN أو IAN، زي American، American معناها أمريكي، Argentinian، Argentinian، أرجنتيني، Australian، Australian، أسترالي، Brazilian، Brazilian، برازيلي، Canadian، Canadian، كندي، Colombian، Colombian، Egyptian، Egyptian معناها مصري، German، German، ألماني، Indian، Indian، هندي، Italian، Italian، إيطالي، Moroccan، Moroccan، مغربي، Peruvian، Peruvian يعني من بيرو، South African، South African، Tunisian، Tunisian معناها تونسي. Many country adjectives end in ish. في بعض الجنسيات عندي بتنتهي ب ish، زي British، British معناها بريطاني، English، English إنجليزي، Finnish، Finnish، Irish، Irish إيرلندي، Polish، Polish، Scottish، Scottish، اسكتلندي، Spanish، Spanish أسباني. في بعضها بينتهي ب ESE، ESE زي Chinese، Chinese صيني، Japanese، Japanese، Portuguese، Portuguese. في بعض الاستثناءات عندي زي Pakistani، Pakistani، Thai، Thai يعني تايلاندي.